إذا السلام عليكم، وصلت باك فاسيل ترحب بكم في الجزء الرابع ديال الدرس ديالنا المنطق في الرياضيات أو مبادئ في المنطق. فالجزء الرابع غادي نشوفوا الاستدلال بفصل الحالات مع أمثلة كما جرت العادة. أولا الخاصية أنا غنعطيها غير من باب إعطاء الخاصية، لأن ما غاديش تخدموا بها التلكيلي كما هي، وما غاديش تعرفوا تخدموا بها كما هي، بمعنى حتى لو شرحتها لكم ما غاديش تفهموا. الأمثلة هما اللي غيوضحوا لكم كيفاش كنخدموا هذا البرهان بفصل الحالات. دونك ركزوا ليا بزاف في الامثله وليس على الخاصيه في حد ذاتها. الخاصيه ديال الاستدلال بفصل الحالات كتقول الا كان عندي بي او كي، الا كان عندي بي او كي تستلزم بي او كي تستلزم ليا ار، فإن ذلك يكافئ ماذا؟ يكافئ أن بي تستلزم ار وكي تستلزم ار. ربما هذه الخاصيه كما هكا ما غاديش توضح لكم حتى حاجه، ما غاديش تفهموا منها كيفاش غتصرفوا في التمرين ولا سميتو، ولكن غنشوفوا بان التطبيق ديالها في التمارين هو تطبيق بسيط. دونك غناخذوا الامثله ديالنا. غناخذوا المثال الاول. مثال واحد يقول حل في المجموعة R، حل في المجموعة R المعادلة 2 فوا القيمة المطلقة ل x ناقص 1 تساوي ماذا؟ القيمة المطلقة ل x. إذا لفصل الحالات ونظرا لوجود القيمة المطلقة غادي ندير واحد الجدول ديال الإشارة باش نعرفوا القيمة المطلقة غادي تستكمل. إذا لاحظ جدول الإشارة أنا خدام في R ديال X، R هي من ناقص لا نهاية وصولا إلى زائد لا نهاية. إذا محتاج ندرس الإشارة ديال هاد X هادي، ومحتاج ندرس الإشارة ديال X ناقص 1. إذا X تنعدم عند الصفر و x ناقص 1 تنعدم عند العدد 1. إذا x كما قلنا كتنعدم عند الصفر غندير هنايا صفر، x ناقص 1 كتنعدم هنا عند 1. دونك هكا. إذا هنا هذه حدود ديال الدرجة الأولى، هنا عكس إشارة أ هذا موجب، إذا هنا العكس سالب موجب موجب، ثم هذا واحد موجب، إذا هنا سالب سالب موجب. إذا الآن هذه المعادلة غادي نديرو ليها ثلاثة د الحالات. غنديرو واحد الحالة في المجال ناقص لا نهاية صفر، هذه تكون الحالة الأولى، ردوا معايا البال، الحالة الأولى. ثم الحالة الثانية غنكون إلا أنا خدام في المجال صفر واحد، الحالة الثانية. ثم الحالة الثالثة إلا أنا خدام في واحد حتى زائد لا نهاية، وهذه غتكون الحالة الثالثة. إذا كنلاحظوا بأن هذه المعادلة غندير لها ثلاثة د الحالات وغنجاوبوا عليها بسهولة. الحالة الأولى اللي كنت خدام في المجال ناقص لا نهاية صفر، الحالة الثانية اللي كنت خدام في المجال صفر واحد، والحالة الثالثة اللي كنت خدام في المجال واحد حتى زائد لا نهاية. إذا نبدأ على بركة الله. الحالة الأولى، الحالة الأولى x ينتمي إلى المجال ناقص لا نهاية صفر. إذا هنا هذه المعادلة غنسميها E اختصارا باش ما نبقاش كل مرة مرتبط بها. وتكافئ ماذا؟ يعني هنا 2 ها هي القيمة المطلقة ل x ناقص 1. عندي x ناقص 1 كنلاحظوا بأنها سالبة. إذا القيمة المطلقة ل x ناقص 1 ما غاديش تخرج هي x ناقص 1، لا غتخرج هي المقابل. حنا كنعرفوا الخاصية ديال القيمة المطلقة راه قريتيها في الكوليج. ماذا تقول؟ القيمة المطلقة ل x تساوي x إذا كان x موجبا. باش تبان لك مثلا القيمة المطلقة ديال جوج راه هي جوج، والقيمة المطلقة ديال 3 هي 3، والقيمة المطلقة ديال 4 هي 4، والقيمة المطلقة ديال 7 هي 7، والقيمة المطلقة ديال 10 هي 10. دونك إلا كان هاد x موجب كنخرجو كما هو، ولكن القيمة المطلقة ل x كتساوي ناقص x إذا كان x سالبا. بمعنى القيمة المطلقة ديال ناقص جوج اشنا هي؟ راه هي جوج، والقيمة المطلقة ديال ناقص 3 راه هي 3،
والقيمة المطلقة ديال ناقص 4 هي 4 والقيمة المطلقة ديال ناقص 10 هي 10. كي درت ليها دخلت واحد الإشارة ديال ناقص على هذا فتغيرت الإشارة، دخلت الإشارة ديال ناقص على ناقص 4 فأصبحت 4، دخلت الإشارة ديال ناقص على ناقص 3 فأصبحت 3، على اعتبار أشنو؟ أن هذه كلها راه تمثل ماذا؟ تمثل إكس. حيت من بالك راه كاين بعض التلاميذ هذه في الحقيقة بين قوسين مأساة، كاين بعض التلاميذ كيشوف إكس كيقول لك راه الإكس هذا موجب، هذا غير صحيح. إكس عدد مجهول، يقدر يكون مجهول الإشارة ومجهول القيمة، يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب. دونك الخاصية تقول القيمة المطلقة لإكس تساوي إكس، يعني كنخرج إكس كما هو إلا كان موجب، إلا كان سالب كندخل عليه واحد الإشارة ديالنا ناقص. علاش؟ باش نرجعو موجب، باش نرجعو موجب. إذا هنا هاد إكس ناقص واحد راه سالبة فهنا، إذا اش ندير؟ ندخل عليها الإشارة ديال ناقص، اش غتولي؟ غتولي ناقص إكس زائد واحد. لماذا؟ لأن عندي هذا سالب، لأن هادشي يولي هذا غيولي 2 فوا ماذا؟ في ناقص إكس زائد واحد تساوي ماذا؟ القيمة المطلقة لإكس. عاوتاني كنلاحظوا بأن إكس موجب عفوا سالب هنا، إذا اش غندير؟ غندير تساوي ماذا؟ تساوي ناقص إكس. إذا المعادلة أصبحت سهلة، أي واحد يقدر يصيبها دابا. دونك 2 في ناقص إكس هي ناقص 2 إكس، 2 في 1 هي 2 12 تساوي ماذا؟ تساوي ناقص إكس. هذا يكافي ماذا؟ ناقص 2 إكس، هذه غدوز هنا تولي زائد إكس، و 2 هي ناقص 2 تحولت الجهة الأخرى. ناقص 2 إكس زائد إكس هي ماذا؟ هي ناقص إكس تساوي ناقص 2، هذا يكافي إكس تساوي 2. ولكن كاين واحد حاجة مهمة، 2 لا تنتمي إلى المجال ناقص لا نهاية صفر، إذا لن تقبل حل. بما أن 2 لا تنتمي إلى المجال ناقص لا نهاية صفر، إذا ليس هناك حل لهذه المعادلة في هذا المجال. إذا ليس للمعادلة حل في المجال ناقص لا نهاية صفر. إذا نحن الآن حددنا الحالة الأولى وبنينا بأنه في المجال ناقص لا نهاية صفر هذه المعادلة ما عندنا حتى شي حل. نمر إلى الحالة الثانية. الحالة الثانية نتمنى يكون هذا الشيء واضح. الحالة الثانية إكس ينتمي، الحالة الثانية إكس ينتمي إلى المجال صفر واحد. إذا المعادلة تكافئ ماذا؟ عندي هنايا إكس ناقص واحد، كنلاحظوا ماذا؟ أنها باقية سالبة في المجال صفر واحد. إذا خصني نبدل هذا الإشارة، غتولي 2 إكس غتولي ماذا؟ غتولي ناقص إكس وناقص واحد غيولي زائد واحد. علاش؟ راه واضح، راه دخلت عليها ناقص باش نحذف القيمة المطلقة. تساوي ماذا؟ القيمة المطلقة لإكس، كنلاحظوا إكس راه موجب في المجال صفر واحد، يعني نخليه كيما هو. تساوي ماذا؟ تساوي إكس. دابا أصبحت سهلة، أي واحد يصيبها. 2 في ناقص إكس هي ناقص 2 إكس، و 2 في 1 هي 2 تساوي ماذا؟ تساوي إكس. إذا هذا يكافي ناقص 2 إكس، دوز إكس لنا تولي ناقص إكس تساوي ماذا؟ ناقص 2 ناقص 2. إذا ناقص 2 إكس ناقص إكس هي ناقص 3 إكس تساوي ماذا؟ ناقص 2، بمعنى إكس تساوي ماذا؟ 2 على 3 هي ناقص 2 على ناقص 3 اللي هي 2 على 3. 2 على 3 هي 0.666 كاينة في هذا المجال. إذا بما أن إكس عفوا 2 على 3 تنتمي للمجال صفر واحد، إذا 2 على 3 حل مقبول في المجال صفر واحد. إذا ولا عندي بعدا 2 على 3 أحد الحلول نكتبو هنا 2 على 3 هذا مقبول. إذا الحالة الثالثة غنشوفو من واحد حتى زائد لا نهاية. الحالة الثالثة إذا كان إكس ينتمي إلى المجال واحد حتى زائد لا نهاية. إذا في هذه الحالة المعادلة كنلاحظ بأن إكس ناقص واحد راه موجبة هنا، إذا غنحيد القيمة المطلقة بلا ما نغيرها وغتولي 2
عامل إكس ناقص واحد. وكذلك إكس موجبة في هذا المجال، إذا نحيد القيمة المطلقة بلا ما نغير تساوي إكس. هذا يكافي ماذا؟ 2 إكس، نشر 2 في إكس 2 إكس، 2 في ناقص واحد هي ناقص 2 تساوي ماذا؟ إكس. هذا يكافي ماذا؟ 2 إكس ناقص إكس، إذا زدنا غير الإشارة ديالو تساوي ماذا؟ 2. دونك 2 إكس ناقص 2 هي إكس تساوي ماذا؟ 2. وكنلاحظوا بأن جوج ينتمي للمجال حتى زائد هنا، بما أن 2 ينتمي إلى المجال واحد حتى زائد لا نهاية، إذا جوج حل مقبول على المجال جوج حتى زائد لا نهاية. إذا فخلاصة الحلول ديال اس ديال المعادلة اس في المجموعة هما العنصرين 2 على 3 و 2. إذا نلاحظ بأن حلينا هذه المعادلة هذه باستعمال مبدأ فصل الحالات، وحصلنا على 3 المجالات باستعمال جدول الإشارات، وحلينا المعادلة بطريقة بسيطة وتم التخلص من القيمة المطلقة. كنتمنى أن يكون واضح. نمر إلى المثال الثاني. إذا المثال الثاني مطلوب أن نبين أن جذر إكس أس 2 زائد 1 زائد إكس أكبر قطعا من صفر مهما كان إكس ينتمي إلى R. إذا لأجل ذلك أشنو غادي نديرو؟ غادي نتعاملو في هذا المجال R. المجال R هو من ناقص لا نهاية حتى زائد لا نهاية. غنقسموه إلى قسمين، غنقولو إلا كان إكس ينتمي إلى المجال صفر حتى زائد لا نهاية، ثم إلا كان إكس ينتمي للمجال ناقص لا نهاية صفر. يعني إلا عندي حالتين، إلا كان إكس هنا باختصار إلا كان إكس أكبر قطعا من صفر، وإلا كان إكس أصغر قطعا من صفر. إلا كان إكس أكبر قطعا من صفر، وإلا كان إكس أصغر قطعا من صفر، ونشوفوا واش الخاصية تكون صحيحة في كلا الحالتين. إذا كان إكس أصغر قطعا من صفر، إذا غنبداو بالحالة إذا كان الحالة الأولى حالة واحد، إذا كان إكس أكبر قطعا من صفر. بطبيعة الحال إذا كان إكس أكبر قطعا من صفر اوتوماتيكمون واضح إكس أس 2 زائد 1 راه أكبر قطعا من صفر، واضح لأن إكس أس 2 راه موجب، زدنا لي راه أكبر من صفر. هذا معناه ماذا؟ أن عندي إكس راه أكبر قطعا من صفر، هذه لا دوني المعطاة باينة. ثم إذا كان إكس أس 2 زائد 1 أكبر قطعا من صفر، فإن جذر إكس أس 2 زائد 1 راه أكبر قطعا من صفر. إذا هذا زائد هذا يكون أكبر من هذا زائد هذا. خاصية في الرياضيات إذا كان أ كبر من بي و سي كبر من دي، فإن أ زائد سي سيكون أكبر قطعا من بي زائد دي. مجموع الكبيرين أكبر من مجموع الصغيرين. إذا هنا غتكون عندي هذا يكافي أو لا يستلزم أن إكس زائد جذر إكس أس 2 زائد 1 راه أكبر من صفر زائد صفر، يعني راه أكبر من صفر، وحصلنا على هذه اللي بغينا. إذا هذه في الحالة الأولى كنظن بأنها راه بسيطة، وصلنا لهذه. إذا بقي لنا الحالة الثانية. الحالة الثانية إذا كان إكس أصغر قطعا من صفر، إذا كان إكس أصغر قطعا من صفر. دونك هنا إكس أصغر قطعا من صفر كيعطينا ماذا؟ كيعطينا واحد الحاجة مهمة جدا، أن إكس أس 2 زائد 1 راه أكبر من إكس. يستلزم ماذا؟ أن إكس أس 2 زائد 1 راه أكبر قطعا من ماذا؟ من إكس أس 2. متفقين معايا في هذه؟ إكس أس 2 زائد 1 راه أكبر قطعا من إكس أس 2. كيما بغا يكون هذا إكس من R ولو أننا خدامين في إكس أصغر من صفر. إكس أس 2 زائد 1 راه أصغر من أكبر من إكس أس 2. معنى ذلك ماذا؟ معنى ذلك هذا موجب وهذا موجب، إذا عندي الحق ندخلهم داخل الجذر. إذا كان أ كبر من بي بحيث أ راه موجب و بي راه موجب، فالخاصية تسمح لي أن أكتب جذر أ أكبر قطعا من جذر بي. هذا معناه ماذا؟ أن جذر إكس أس 2 زائد 1
فهو أكبر من جذر إكس أس 2. هنا معنى ذلك ماذا؟ أن جذر إكس أس 2 زائد 1 راه أكبر من القيمة المطلقة لإكس. الله يجازيكم بخير، انتبهوا راه جذر إكس أس 2 ما كتعطينيش إكس، هذا راه خطأ، كتعطيني القيمة المطلقة لإكس. كاين فرق ما بين هذه الخاصية جذر إكس الكل أس 2، هذه كتعطيني إكس بالجرا، ولكن جذر إكس أس 2 كيعطيني القيمة المطلقة لإكس. إذا هنا نكمل هنايا، هذا يستلزم ماذا؟ أن جذر إكس أس 2 زائد 1 اش كنعرف؟ إكس سالب. إذا القيمة المطلقة لإكس اش غتعطيني؟ غتعطيني ناقص إكس. غنخلي ناقص باش نرجعو موجب، غيكون أكبر قطعا من ناقص إكس. اش كيبقى ندوزو لهنا؟ هذا يستلزم أن جذر إكس أس 2 زائد 1 راه أكبر قطعا من إكس. إذا وصلت لهذه في المجال ناقص لا نهاية صفر، وصلت لها صحيحة هنا وصحيحة هنا، إذا راه صحيحة على R. إذا مهما كان إكس ينتمي إلى R راه جذر إكس أس 2 زائد 1 زائد إكس راه أكبر قطعا من صفر. برهنتها في هذا النص هذا وبرهنتها في النص هذا، إذا المجموع ديالهم كيكون ليا R، كيكون ليا الكل. إذا كنتمنى على المثال الثاني يكون واضح، درنا ليه فصل الحالتين، خدمنا على المجال السالب بوحدو وخدمنا على المجال الموجب بوحدو. إذا بقي مثال ثالث، غنستخدموا البرهان بفصل الحالات أو الاستدلال بفصل الحالات لحل واحد النظمة، وكيبان ليا غيكون عندنا 3 الحساب. إذا المثال الثالث يقول حل في R أس 2 النظمة. إذا 2 القيمة المطلقة لإكس زائد 1 ناقص إكغيك تساوي 4، ثم القيمة المطلقة لإكس زائد 2 إكغيك تساوي ماذا؟ تساوي 6. إذا مجددا وجود القيمة المطلقة لا يترك لدي من اختيار إلا استعمال جدول الإشارة للتخلص منها. إذا غنشوفو إذا إكس أنا خدام في R ناقص لا نهاية وصولا إلى زائد لا نهاية. هنا عندي إكس زائد 1 وهنا عندي إكس زائد 2. إذا هذه غتنعدم عند ناقص 2 والأخرى غتنعدم عند ناقص 1. بالتأكيد ناقص 2 راه أصغر من ناقص 1. إذا هذه صفر عند ناقص 2 وهذه عفوا هذه صفر عند ناقص 1 وهذه صفر عند ناقص 2. دونك عكس إشارة أ ناقص ناقص زائد، لأن أ هنا سالب هنا ناقص زائد زائد. إذا اش غادير؟ غنخدم هذه النظمة في 3 الحالات، مرة في المجال ناقص لا نهاية 2 هذه تكون الحالة الأولى، ومرة من ناقص 2 حتى ناقص 1 وهذه غادي تكون الحالة الثانية، ومرة أخيرة غتكون من ناقص 1 حتى زائد لنا وهذه تكون هي الحالة الثالثة. كتلاحظوا فصل الحالات الحالة الثالثة غادي يكون دابا سهل عليكم تستخدموا فصل الحالات. إذا لاحظ أنا ناخذ الحالة الأولى دابا، أنا ناخذ الحالة الأولى. الحالة الأولى إكس ينتمي إلى المجال ناقص لا نهاية ناقص 2. إذا اش يكون عندي؟ غتكون عندي هاد النظمة غادي نسميها عاوتاني واحد. إذا واحد تكافئ ماذا؟ إذا إكس زائد 1 في المجال ناقص لا نهاية 2 كي دايرة؟ سالبة. إذا هادي غيدخليها ناقص غتولي 2 ناقص غيدخل عليها إكس غتولي ناقص إكس وغيدخلها زائد 1 غتولي ناقص 1.
ثم ناقص إكغيك تساوي 4. ثم بالنسبة ل إكس زائد جوج كي دايرة في المجال ناقص لا نهاية ناقص جوج، حتى هي كيما كتشوفو سالبة، إذا ندخل عليها ناقص غتولي هنا ناقص إكس ناقص 2 زائد 2 إكغيك تساوي 6. دابا أظن أن أي تلميذ ديال التاسعة يقدر يصيب هاد النظمة. دونك ما يكافي، دخلنا في الحساب دابا 2 في ناقص إكس هي ناقص 2 إكس، ثم 2 في ناقص 1 هي ناقص 2 غدوز لهاد الجهة غتولي 6، هنا أصبحت زائد 2 وناقص إكغيك، ثم ناقص إكس زائد 2 إكغيك، هاد ناقص جوج غتمرو هنا غتولي 8، 6 زائد 2 8. إذا اش غندير؟ يمكن ندير واحد التأليفية خطية، غنضرب فوق هنا في جوج باش شنو؟ باش نتخلص من أحد المجاهيل اللي هو إكغيك تنلقى الأول بعدا. إذا هذا يكافئ ماذا؟ إذا إلا ضربت هنايا في جوج غتولي عندي ناقص 4 إكس، وهنا غتولي عندي ناقص 2 إكغيك، وهاديك 6 غتولي 12 ملي ضربناها في جوج. لتحت غنحافظ عليه كيما هو ناقص إكس زائد 2 إكغيك تساوي ماذا؟ 8. إذا جمع هادي زائد هذا غيؤدي إلى التخلص من ناقص 2 إكغيك وزائد 2 إكغيك. هاد الطريقة درتوها إلا سميتها لي واحد وسميتها لي جوج، اشنو كندير؟ كندير واحد زائد 2 يكافئ. إذا ناقص 2 إكغيك زائد 2 إكغيك يعطينا صفر، ناقص 4 إكس زائد ناقص إكس هي ناقص 5 إكس، و 12 زائد 8 هي 20. دونك معنى ذلك إكس تساوي 20 على ناقص 5 اللي هي ناقص 4. كنلاحظ بأن إكس كيساوي ناقص 4، لاحظوا معايا بأن ناقص 4 كاينة في المجال ناقص لا نهاية ناقص جوج، لأن ناقص 4 تكون في شي بلاصة هنا. إذا مزيان غنمشي نعوض ناقص 4 في شي وحدة مثلا، نقدر نعوض ناقص 4 في هنايا، يعني نعطي الإكس هذا نعطيه القيمة ناقص 4. اش يولي عندي هنا؟ غيولي 4. إذا 4 زائد ماذا؟ 2 إكغيك تساوي ماذا؟ 8. دونك قلنا إكس كتساوي ناقص 4، دونك هنا 4 زائد 2 إكغيك كتساوي ليا 8. إذا 2 إكغيك تساوي ماذا؟ 8 ناقص 4، دونك 2 إكغيك كيساوي 4. معنى ذلك أن إكغيك تساوي ماذا؟ تساوي 2. إذا عندي واحد الزوج اللي هو ناقص 4 2، هذا في المجال ناقص لا نهاية ناقص جوج، هذا زوج مقبول. ناقص 4 و 2 تأكدوا منه بسرعة، هذه غتولي 4 ناقص جوج هي جوج. ثم إذا جيد، نمر إلى الحالة الثانية. الحالة الثانية إذا كان إكس ينتمي للمجال ناقص لا نهاية 2، عفوا ناقص 2 ناقص 1. إذا المعادلة أو النظمة ديالي واحد تكافي، إذا إكس زائد 1 كي دايرة هي سالبة، إذا غتولي 2 عامل ناقص إكس ناقص 1 ناقص إكغيك تساوي ماذا؟ 4. ثم إكس زائد 2 في هذا المجال موجب، إذا نخليها كما هي، نحذف القيمة المطلقة بلا ما نغيرها، غتكون إكس زائد 2 زائد 2 إكغيك تساوي ماذا؟ تساوي 6. إذا الأمور الآن أصبحت حساب 2 في ناقص إكس هي ناقص 2 إكس، هنا ناقص جوج غدوز لنا غتولي 6 وناقص إكغيك ما يقيس 1، ثم إكس زائد 2 إكغيك غتعطيني 6 ناقص جوج معناها 4. إذا مجددا أنا غادي ندير تأليفية خطية. اش غادي ندير؟ غنضرب الفوقانية هادي غنضربها في جوج، دونك غادي تولي هادي ناقص 4 إكس ناقص جوج إكغيك تساوي 12. ضربت كلشي في جوج، هادي ولات ناقص 4 إكس وهادي ولات ناقص جوج إكغيك وهادي ولات 12. المعادلة ديال تحت ما نغيرهاش تساوي 4. إذا مجددا ممكن ندير 1 زائد جوج،
دونك 1 زائد 2 اش كيعطيني؟ كيعطيني التخلص من إكس ناقص 4 إكس زائد إكس هي ناقص 3 إكس، و 12 زائد 4 هي 16. إذا إكس غتساوي ناقص 16 على 3. ناقص 16 على 3 هي ناقص 5.33. هي ناقص 5.33. إذا ما كتنتميش للمجال ناقص 2 1. إذا هذا الحل هذا واخا كاع نعوض إكغيك ما غاديش تقبل، لأن عندي هذا ناقص 16 على 3 لا ينتمي إلى هذا المجال. إذا في المجال ناقص 2 1 هذه النظمة ما عندها حتى شي حل. علاش؟ لأن هذا إكس القيمة اللي لقيت ديال إكس اللي هي ناقص 16 على 3 لا تنتمي للمجال ناقص 2 1. ناقص 16 على 3 ناقص 16 على 3 لا تنتمي إلى المجال ناقص 2 ناقص 1. إذا ليس للنظمة واحد أي حل في المجال ناقص 2 ناقص 1. إذا نمر إلى الحالة الثالثة، الحالة الثالثة والأخيرة اللي هي في المجال ناقص 1 حتى لزائد لا نهاية. إذا الحالة الثالثة هي إذا كان إكس كينتمي للمجال ناقص 1 حتى زائد لا نهاية. دونك إكس كينتمي للمجال ناقص 1 حتى زائد لا نهاية. النظمة واحد تكافئ ماذا؟ عندي هنا 2 القيمة المطلقة لإكس زائد 1. كنلاحظوا بأن إكس زائد 1 موجبة في هذا المجال ناقص 1 حتى زائد. أنا تخرج نحيد القيمة المطلقة بلا ما نغير هذا، غيكون إكس زائد 1 ثم ناقص إكغيك ما عليهاش قيمة مطلقة ما عليها والو تساوي 4. ثم عندي القيمة المطلقة لإكس زائد 2. كنلاحظوا بأن إكس زائد 2 راه موجبة حتى هي في المجال ناقص 1 حتى زائد لا نهاية. إذا نحذف القيمة المطلقة بلا ما نغير هذا الإشارة بلا والو. إكس زائد 2 زائد 2 إكغيك تساوي ماذا؟ تساوي 6. إذا أصبحت بسيطة. 2 في إكس 2 إكس، هنا 2 في 1 2 غتنقص من هاد 4 غتولي 2 وغتبقى هنا ناقص إكغيك ثم إكس زائد 2 إكغيك. هاد 2 غدوز هنا تولي ناقص 2 غتكون 6 ناقص 2 غتكون 4. إذا مجددا إكس ديال اللي فيها خطية نضرب الفوق مثلا في 2 غتكون عندي 4 إكس ناقص 2 إكغيك تساوي 4 والتحتانية كما هي. إذا نجمع ليها عاوتاني 1 زائد 2 سمي هادي 1 سمي هادي 2 ديرهم المجموع غتخلص من هاد إكغيك لأن عندي ناقص 2 إكغيك زائد 2 إكغيك. 4 إكس زائد إكس هي 5 إكس و4 زائد 4 هي 8. معنى إكس كتساوي 8 على 5. 8 على 5 كاينة في المجال ناقص 1 حتى زائد لا مقبولة. 8 على 5 مقبولة. إذا غنعوض هذا ب 8 على 5 باش نجبد إكغيك. غنعوض هذا ب 8 على 5 باش نجبد إكغيك. إذا تكون عندي 8 على 5 زائد 2 إكغيك تساوي 4. معنى ذلك 2 إكغيك تساوي هذا 4 هي 20 على 5 ناقص 8 على 5 يعني 20 ناقص 8 20 ناقص 8 شحال؟ 12. 2 إكغيك هي 12 على 5 معنى ذلك إكغيك هي 12 على 10 اختزال بجوج هي 6 على 5. إذا الحل الآخر اللي كاين هو 8 على 5 في القيمة ديال إكس و 6 على 5 في القيمة ديال إكغيك. وهذا الحل كاين في المجال ناقص 1 حتى لزائد لا نهاية. شفنا الحل في المجال ناقص 2 ناقص 1 كيساوي المجموعة الفارغة ما كاينش حل في هذه. إذا على ار كلها هذه كلها الحلول اللي كاينين هما ناقص 4 جوج اس في ار هما الزوجين ناقص 4 2 والزوج 8 على 5 6 على 5. إذا كنتمنى أنه يكون مبدأ أو الاستدلال بفصل الحالات يكون واضح. وصلت باك فصيل تشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.